لا انا مستحيل ناخذها. والاغاني هيفا لسه ما سمعتها. I'm sorry. ممكن اشتغل فيها اغاني هيفا. الشغلة الثالثة، انت مش تغني هيفا؟ لكن مين يغني بنات؟ قال في حدا من الشباب، في غنية للشباب هيفا. ليه؟ والله impossible. والله العظيم في غنية للشباب وللبنات هيفا. تصور نور. اذا انا وقفت معها على المسرح وغنيت معها بحقق حلمي معك. انا وقت تجي على الاكاديمية لهون، اذا اجيت وكنت موجود رح انا انزل لها الكوكا وانزل لها كل الاغراض اللي بدها اياها، اقعد جنبها. على اساس شو؟ بحبها. بتحبها؟ كثير كثير بحبها. بتحبها او بتحب السيليكون؟ كل شيء كل شيء. بتحبها او بتحب السيليكون؟ كل شيء كل شيء. بتحبها او بتحب السيليكون؟ كل شيء كل شيء.